السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كي دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم الخير والسعادة والله يسهل على الجميع يا ربي، امين. المهم الخوت، هذه راه قناه الزواج على سنة الله ورسوله، والحمد لله حنا جينا لكم الجديد الصراحه. المهم اللي باقي ما جاوبتوش في الواتساب غير يسمح لي، راه حيت كاينين ميساجات بزاف. راه شي نهار غندير لكم شي فيديو غادي نوريكم شحال ديال الميساجات كاينين. هذاك الشيء علاش راه ما تنقدش نجاوب الميساجات كاملين، راه كنجاوب علاش تنقد صافي وكنخرج. المهم هو راني ما كنساكمش، هذا هو المهم. المهم يعني اي واحد كيحط لي الاعلان ديالو، واخا دوز ليه 4 ايام ولا سيمانه ولا يومين، رانا كنحطوه ليهم بعدا. المهم راه ما كنساكمش. والمهم نبداو مع الاعلان الاول. السلام عليكم، الاسم مستعار حفيظه، انا صحراويه من طاطا، العمر 49 سنه، تنقلب على شي ولد الناس، يعني تنقلب على شي راجل يكون ولد الناس ويكون معقول، وحتى انا معقوله. الوزن ديالي 72 كيلو، طول ما عرفتش. اللي باغي المعقول مرحبا. العمر ديال الراجل يكون من 59 حتى ل 60 سنة او 64 سنه، ماشي مشكل العمر، ماشي مشكل العمر، المهم هو المعقول. وهذا الرقم الواتساب ديالي 06 54 61 86 48. المهم كاين شي بعض الاخوان، المهم بحال هاد الاخت هادي قالت لك يعني باغا شي واحد ولد الناس، يعني ولد الناس. وكاين دابا داكشي بالعكس، كاين دابا كيدخل عند شي واحد باغي غير يتفلى. يعني اخويا ملي انت باغي، يعني انت اخويا ملي كتسمع، ملي كتشوف الاعلان يعني باغا واحد ولد الناس، وانت كتدخل وكتبدا ترسل ليها في التصاور خايبين ولا ما شنو كترسل ليها، يعني انت كتبين على راسك ماشي ولد الناس. يعني هي طالبه ولد الناس وانت كتدخل كتبدا ترسل ليها في ميساجات خايبين وكتقدر تبدا تسف فيها، يعني انت تبين راسك ماشي ولد الناس. المهم الخوت، انا داوي على شي فئة ديال الناس هما اللي كيديروا هاد الشيء هذا. يلا كتدخل عندك يبدا يرسل لها في التصاور خايبين وهادي، علاش زعما؟ ولا كيصوني ليها فيديو من ال départ. علاش؟ حيت تيبين راسو راه ماشي ولد الناس. غنجيكم صريح، يعني هذا اللي غيتقلق هو اللي كيدير هاد الفعيل هادو، ولا بغى يتقلق راه الحيط قدامه. انا ما عنديش مع ديك التفلي، عندي انا ما نيشان نيشان صافي. المعقول هو المعقول، اللي ما عندوش اللي باغي يتفلى بلا ما يبقى يدخل عند البنات، ولا البنات تا هما باغيين يتفلاو بلا ما يبقاو يدخلوا عند الرجالة. الصلاة على النبي صافي. اللي باغي المعقول راه ربي كيكمل عليه. والمهم الخوت ندوزو الاعلان الثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الاسم المستعار نوال، السن 37 سنة، مطلقة بدون أولاد، ساكنة في مدينة فاس، المستوى الدراسي بكالوريا. أتمنى التوفيق للجميع وشكرا. الرقم واتساب 07 75 14 05 81. والله يسهل عليك أختي نوال، والله يجيب لك شي ولد الناس يا ربي، آمين. السلام عليكم، اسمي المستعار خالد من مدينة القصر الكبير، عن الزواج، يعني كيقلب عن الزواج، تكون أرملة بالأولاد، السن ديال المرأة يعني يكون من 25 إلى 33 سنة. يعني هذا الأخ باغي شي وحدة واخا تكون أرملة وبالأولاد، يعني ما عندوش مشكل، هو باغي يدي لاجر، يعني باغي يربي، يعني يربي الدراري ديال شي الأب ديالو ميت، وراه أحسن لاجر هو هذاك. والله يسهل عليك أخويا. المهم العمر ديالك أخويا حنا ما عرفناش، حيت أنا غير الإعلان كيتحط خاصني نحطو بلا ما نبقى نسول العمر وهادي، حيت عاد تنضيع الوقت بحال هكاك الخوت. أنا كنبغي نحط لكم خدمتكم باش تشوفوا شنو اللي كاين في الإعلانات إن شاء الله. المهم باغي هاد الأخت هادي من 25 حتى 33 سنة، يعني يقدر يكون عنده ديك 40 بحال هكاك. والله يسهل عليك أخويا، والله يجيب لك شي بنت الناس يا ربي، آمين. السلام عليكم، هذا الاسم المستعار عبدو من مدينة أبني ملال، العمر 35 سنة، خدام في ميدان التجارة، يعني لا ماشي التجارة، يعني خدام في ميدان تيجر. كنبحث على زوجة مطلقة أو أرملة للزواج، تكون جدة، يعني جد المواصفات ديال مرأة تكون غليظة، يعني باغي شي مرأة تكون غليظة، سنها يبدأ من 35 الفوق. ونتمناو الخير وشكرا أخي عزيز. الله يسهل عليك أخويا. يعني الأخ من بني ملال العمر ديالو 35 سنة، يعني باغي شي وحدة تكون غليظة. المهم الله يسهل عليك. المهم اللي باغي يتواصل مع هذا الاخ هذا، يعني شي وحده من بني ملال وتكون المواصفات ديالها بحال هكا غليظة وهادي، تواصل معايا انا وراه غادي نعطيها نمره التليفون ديال هذا الاخ هذا. الله يسهل عليك اخويا ويجيب لك التيسير يا ربي، امين. وما تنساوش الخوت اللايك والاشتراك، اللايك والاشتراك، والله يسهل الجميع في هاد العواشر هادو. السلام عليكم، الاسم احلام من سيدي سليمان، العمر 22 سنة. بغيت شي راجل يكون معقول ويكون من اوروبا، انا مازال عزباء. بغيت شي راجل يكون من فرنسا ولا اوروبا، يكون ناوي الحلال، واللي باغي يتفلى ما يدخلش لعندي. المهم هاد الاخت هذا، المهم هاد الاعلان ما بقيتش عاقل واش دوزتو ولا ما دوزتوش. المهم على يقدر هاد الاعلان هذا يقدر يكون لها السبب في الزواج ديالها، حيت انا ما كنبقى عاقل وما كنبقاش عاقل، حيت قوة المساء راه سبحان الله لا ينسى ولا يسهى. المهم راكم عارفين كلشي. الرقم واتساب ديال الاخت احلام 06 27 22 29 19. الله يسهل عليك اختي احلام ويجيب لك شي ولد الناس يا ربي، امين. وسمحوا لي الخوت، انا هاد الايامات ما بقيتش كندخل الواتساب الاخر بزاف ديال الخدمة، حيت انا ما مسافر وما كاينش في الدار، يعني في هاد السيمانة عاد غنرجع للدار، حيت انا كندير غير التعبئات هاد الساعة. انا كندير لكم تندير التعبئات باش نلوح لكم الفيديوهات باش ما ننساكمش. ماشي بحال في الدار كاين الويفي وكاين كلشي. والله هنا كنهز لي تندخل التعبئات باش نلوح لكم الفيديوهات ديالكم باش ما نتعطلش عليكم. والمهم الخوت نتوما ما تنساوش ديروا معنا اللايك على هذا العمل اللي كنديروا معكم، والله يسهل عليكم ويسهل على الجميع يا ربي، امين. والله يسهل عليك اختي احلام ويا ربي امين، ومع السلامة. وما تنساوش الخوت ديما اللايك اللايك للقناة، والله يجازيكم بالخير، والله يسهل على كل واحد. واللي باقي ما باغيش يشد الطريق الله يهديه والله يهدي الجميع. والمهم الخوت تهلاو في راسكم، وما تنسوش تحاولوا تبارطاجيو هاد القناة مع الاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.